هل أنا ضال بل أضل؟ هل أنا عدل بل مضل؟ اسكت يا أحمد. في أي شيء تتنازعون عنكم وترفعون أصواتكم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. না করবো না তো এতে ঠিক আছে السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخي بلغني من أستاذي أنك انتسبت إلى الجماعة الإسلامية المعروفة بمودودية تاركا مسلك آبائنا الأولين الذين سبقونا بالإيمان. والله أنت توجهت إلى الضلالة البينة وهذا نقصان عملك ولبك. يا صديقي لماذا اشتريت الضلالة بالهدى؟ جزاك الله أحسن الجزاء. يا صديقي كنت أتمنى من مدة طويلة أن أشرح عظمة المودودية. قد فرحت بلقائك. الآن إني أدعوك إلى البحث عن دعوة الأستاذ المودودية. خذ هذا الكتاب واقرأه من البداية إلى النهاية. أنت رجل ذكي وعاقل تكفيك مطالعة هذا الكتاب. وحقا يا صديقي كان الأستاذ المودودي رحمه الله داعية كبيرة للإسلام. إني وجدت في كتب علمائنا الكبار أن المودودية كان يسب الأنبياء عليهم السلام والصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وشرح الإسلام متنكبا شرح المتقدمين الذين نالوا هذا الدين الحنيف الخالي من الرسول صلى الله عليه وسلم. والله إنكم في ضلال قديم وفكرة قديمة بالية. أليس لكم عقل سليم؟ كما قال الله تبارك وتعالى فاعتبروا يا أولي الأبصار كيف تؤمنون وتتركون هذه الآية المباركة وراء الظهر. في هذه الآية أمرنا بالتدبر والاعتبار فتدبر وافهم. هم رجال نحن رجال ولا يجب علينا أن نطيع كل ما قالوا من غير تفكر. قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أراك متعصبا لمذهبك فلا فائدة لي أن أضيع وقتي الثمين بالحوار الذي لا يثمر شيئا لأنك لا تفهم القرآن والأحاديث النبوية. امشي معي أدلك على شيخ كبير وهو يرد على جميع الأسئلة التي تحدث في بالك وقلبك. وقد حصل على شهادة من جامعة لندن. بل أنت امشي معي إلى شيخنا الكبير الماهر الذي تخرج من الجامعة الإسلامية دار العلوم في دربند وهو يهديك إلى الصراط المستقيم. هل أنا ضال بل أضل؟ هل أنا عدل بل مضل؟ اسكت يا أحمد. في أي شيء تتنازعون عنكم وترفعون أصواتكم؟ فضيلة الشيخ إن هذا
الأحمق هل انتمى إلى المردودية والجماعة الإسلامية؟ فضيلة الدكتور، هذا الرجل الجاهل يسب الأستاذ المردودية وهو يقول يجب علينا أن نتبع الصحابة والعلماء السابقين، ويرى الشيخ المردودية ضالا ويعتنق الأفكار القديمة. نعم فهمت أنكم أيها العلماء قد قيدتم أنفسكم في البيوت والخانقاه وحصرتم أفكاركم في الهداية وشرح الهداية والمختصر وسلم العلوم وشرح التهذيب والكتب التي لا تجديكم شيئا. والله إننا نتقدم يوما فيوما بتحصيل علوم المردودية التي مملوءة